مرحبا بك سي زكريا. السلام عليكم، رمضانكم مبروك. قداش من مرة خويا في واليس وفي واحد؟ اي مادام كل مرة يتفرجوا فينا نقولوا رمضانكم مبروك. مع العلم انتم تفرجوا في chaîne Actu Auto Extra، donc رمضانكم مبروك. chaîne Actu Auto Extra اللي هو زاد ثم le chaîne principal، ما ثماش principal secondaire، mais ال chaîne الاخر هو Actu Auto اللي هو فيه les essais. هنا تشوفوا les nouveautés نتاع الكراهب. اليوم باش نحكيو directement، ننقزوا في وسط le sujet، باش نحكيو على les news تاع هافال. هافال عندهم برشا حاجات، تبدلوا برشا حاجات. احنا حضرنا في des événements معاهم وكل ما حلينا فيهم، شفنا برشا la gamme. اما توا surtout في الصالون توا الاخراني بكل قعدوا يعملوا في les salons في الشيء. اي لا ما لا عاد هما situation Covid، c'est pas la même chose. هاي اش علينا، مش موضوعنا. العالم لا هما والعالم مش احنا. الشين والعالم. ايوا صحيح. كانوا في الكراهب زاد. اي bon، العالم والشين في الكراهب. مازال ما تغلبش. باهي، donc حابين نحكي لهم على une nouveauté surtout اللي هافال هي بيدها معناها حطتها en valeur. تشوفوا فيها déjà انتم فيديو هكا، elle est très dynamique، الكرهبة كله خضراء وفازيت. اللي هي الهافال تشوليان. تشوليان، كما احنا باش نطقنا اسمنا بركة اسمها بركة خلينا نص ساعة كان نركزوا في الموضوع. واش كنا في ال H؟ في ال H، في ال H 1، H 2، H 3، H 4، H 5، H 6 حتى ال H 9. مع العلم احنا جربناهم الكل. اللي حاب يتفرج في ال chaîne principale Actu Auto. donc هنا شو نشوفوا اللي هي معناها orientée jeune. orientée jeune. اسمها تشوليان بال chinois، كان تحط على ال traducteur تلقاها اللي هي c'est first love. معناها en fait وجهوها vers انه حبوا يمكن تمشي vers un public اصغر في العمر. oui. فهمت؟ خاطر quand même ال H 2 احنا خاطر هي se positionne قداش كبر هي 440 و 47 قد سبورتيج. ايوا. قد توكسون قد اللي هو راهو pour info هذاك c'est le gabarit ولا la catégorie اللي هي توكل اكثر الخبز. donc المبيعات في العالم الكل في les SUV و crossover في ال dimension هذيك à peu près ما بين 420 الى 445، 450 كان طارت maximum. اكثر تولي beaucoup plus familiale و encombrante و les motorisations différentes. اصغر تولي s'apparente citadine وتولي باقي معناها l'habitabilité اللي qu'elle offre ما تعطيكش l'aspect اللي انت تلوج عليه في ال SUV بالحق، اللي هو تقعد تطلع تهبط. راه ثم برشا عباد يختاروا l'espace وكل في ال SUV ما يستعملوهش quand même، mais يحبوه موجود. معناها كي تشري انت تقول معناها لا قدر الله نهار احتجت l'espace، عسك لا قدر الله ما احتجت l'espace، au moins نلقى l'espace موجود. نرجعوا من بعد نحكيو على الهافال 6 علاش donc نجاح في نحكيو على les détails. donc les détails في تشولن charge induction عاملين فازات حلوين نتاع des cerclages نشوفوهم بال bronze، des surpiqûres في ال volant، صحيح، affichage digital، écran central نتصوروا 10 ولا 12 pouces هذاك voilà. حتى au niveau تاع les équipements كيما قلت انت تلقى برشا connectivité، فهمت، كل شيء wireless، كل شيء معناها dans le sens هذاك. حابين كيما قلنا احنا يمشيو في l'esprit هذاك. اما باش نحكيو على ال design surtout تحسوا اللي هي تعديت. ال design هي تعديت، اما شنو هنا تحس اللي هما ناس c'est خلطة تاع افكار. اي خلطة تاع افكار و surtout مشاو لوجوا les recettes qui marchent الكل وخذاو منهم كل واحد تريف تريف تريف. الخلطة جات ماهيش خايبة، راهو مانيش نحكي اللي جات ملفقة ولا c'est pas ça، mais فيها تحس اللي tu retrouves des détails à chaque fois في كل zone نتاع كرهبة tu retrouves كرهبة للي يعرف بالطبيعة، للي ما يعرفش تعجب. معناها هنا bon ال design راهو c'est un problème، على خاطر ال design يقول لك هو c'est des écoles ولا c'est des inspirations. لا à part ثم عندك l'identité باش تقعد ديما عندك l'identité، حتى راه في النقال راهو عنده l'identité، mais النقا justement. mais لا mais هنا اللي حبيت نحكي عليه هنا هو هنا تحسهم اليوم دخلوا لل domaine mondial نتاع les inspirations وكل، وحلوا الافاق على الكل، ويحبوا يعملوا كرهبة اللي هي s'oriente للعالم الكل اكثر من هو لل Chine. خاطر احنا نعرفوا حتى في ال Chine عندهم اذواق معينة اللي هما ساعات يقبلوا حاجات اللي احنا مستحيل نقبلوهم معناها في المنظر. فهمت؟ Voire même ثم حاجات اللي انا تفاجات كي جاوا لتونس، عباد قبلوهم، قبلوا المنظر نتاعهم، فهمت؟ تو نحكيو نهار اخر على ال design وكله وشنو راينا احنا في ال design en général في les marques الكل، toutes marques confondues، نحكيو فيهم بالباهي وبالخايب، ما تتفاجئوش معناها. قوتهم دار بالحق، معناها توا هافال en particulier نحكيو مشات في وسط ال groupe Great Wall، خاطر ما عندهمش كان هي. Great Wall Motors. خاطر عندك Great Wall، عندك WEY. Oui. شفناها هذا، نشوفوها في ال salon de Francfort. 2017. ال VV7 و VV5 و VV5i ولا VV7i. وهافال بطبيعة الامر. وبطبيعة الامر عندهم ORA اللي هي نتاع الكراهب électriques، 100% électriques. Donc هافال الحاجة اللي باهيه اللي هي تسربيك، كما قال الاخر، تعطيك الحاجات اللي انت تفركس عليهم avec un prix اللي هو مقبول. ما هو انا ذاك شوية حكيت شوية في ال design اللي حكيت les inspirations، خاطر هما en fait يلوجوا باش يعملوا le bon compromis quel que soit le coût، مش معناها le coût image، حتى كان image، معناها حتى كان تكون انت نقلوا على هذا باهي، OK merci، mais الكرهبة elle est réussie، فهمت؟ C'est un peu ça، فهمت؟ خاطر نشوفوا par exemple traitement الداخل بالحق معناها. تو انت كيما حتى تو les boutons في tableau de bord، راكم شفتوهم sûrement في الفيديو اللي قاعد تمشي en parallèle وكل، معناها les boutons في tableau de bord، انا ça me rappelle un peu كاين ما نعرفش بيجو ولا شكون اللي عنده un îlot فيه les boutons هكاك يبداو محطوطين في ال tableau de bord وحدهم isolés، les boutons اللي تراهم كحل هذوك في ال console centrale في الوسط هذيك، فهمت؟ معناها mais au fond, est-ce que c'est important؟ انت باهي هي عكس شديتني، هي باهي OK، فهمت؟ Mais est-ce que c'est important؟ L'important, est-ce que c'est homogène؟ فهمت؟ Est-ce que عملوا خدمة كامله؟ هو شنو المهم؟ هو يا اما ما يلزمكش تنقل 100% باش ما توليش انت un copieur وما تنجمش تطلع ال copie خير من l'original، والا معناها والا كي تاخذ des inspirations معينين تعرف تعملهم quelque chose d'homogène اللي يطلع حاجة مزيانه، فهمت؟ اللي هي elle répond لل consommateur، لل cahier des charges نتاع ال consommateur. Donc تلقى des technologies، تلقى ال grille اللي هي تاع ال calandre كيفاش ولات هكا. Massive. Massive اكثر، ولات فيها ال chromage اكثر. Malgré هما spécialistes تاع كروم، تفكر الهافال H2 وقت جربناها احنا، معناها جو كبير ما بين كتيبة ال H2 الهافال والكروم. قداش من هافال وقداش قتلونا، معناها تفكرها نعرف نحسبوا فيهم معناها، voilà. اما هنا الحاجة الباهيه اللي هما كانهم طلعوا شوية في ال qualité ولا ما عادش يعملوا لي يبرق يلمع ياسر. فهمت؟ عملوه كانه ولا فيه كيما une sobriété في ال فهمت؟ رغم اللي هو موجود. Brossé هذاك اللي brossé. وحاجه اخرى زاد حتى niveau matériaux، حتى كان matériaux plus ou moins similaires، اما في l'ensemble راكبين بالكدا. و le ressenti، le feeling نتاعك في الكرهبة باهي. لكن l'impression de bien faire، معناها كما يقولوا. Le ressenti. اي صح. اي، c'est le ressenti. هو راهو هو هنا لازم نعرفوا احنا اللي هنا l'approche في العالم هي de plus en plus هي ال ressenti اكثر من اللي هو الحقيقه. هذاك علاش ثم beaucoup de constructeurs توا تشوفوهم اللي هما ils ont migré vers les matériaux moussés هذوك الكل، على خاطر هما عندهم une certaine image يحبوا يخلطوا لها وكل شيء. ثم bon d'autres constructeurs malheureusement كانوا عندهم الحاجات هذوما، بعد تنحاو شوية وتبدلوا، وثم d'autres exigences و d'autres contraintes. Donc هنا باش نحكيو vis-à-vis على بينات exigences و contraintes و cahier des charges client على هافال كيفاش elle a évolué. واليوم au passage الهافال H6 اللي احنا جربناها زاده، donc جرى لها restylage récemment، تشوفوا انتم راكم في التصويره نتاعها في الواحد في كيفاش. Nouvelle tendance نتاع ال groupe هافال الكل، حاجة اللي هما ils ont gardé l'intérieur هو بيدو. زاد peut-être حاجة اخرى ثم اللي هي كي خليو نفس les motorisations. لواش؟ Pour avoir كل fiabilité، ما يدخلوش في مشاكل نتاع انه يقعد يصلح ويقعد، فهمت؟ موتور اما le font évoluer شويه، يبقى ديما بنفس ال puissance تقريبا. دور موتور هو 1.5 توربو، بالطبيعة باش يكون فيه 150 chevaux تقريبا، 220، entre 220 و 250 newton mètre. فهمت؟ معناها ما حبوش يجوا la carte انه يمشوا في التكنولوجيا au niveau motorisation، وانما vers اللي حكينا عليه قبيلة اللي هو la technologie embarquée اللي يتم اكثر العباد. والعباد في الوقت actuel، صحيح. فهمت؟ خاطر يطلع تويكا يقول لك شنو نحب انا؟ يحب l'équipement واللي يعيش في وسط الكرهبة. تعيش في الكرهبة تحس اللي هي جديده. خاطر شكون اللي طلع الطلعة هذه؟ هما التليفونات. اللي بعد 6 شهور يولي obsolète. فهمت؟ Donc le besoin نتاع اللي ديما جديد. À un moment donné باش يزيد يتخلق عندنا احنا وباش تولي le cycle de renouvellement نتاع les acquisitions. اما تقعد ديما les finances, elles te limitent. معناها ما تخوفش الحكاية برشا برشا، خاطر انت تليفون مش كيما كرهبة، تليفون un cinquantième تاع سوم كرهبة نقولوا احنا ولا 1/100، فهمت؟ donc هما البواتات والموتورات. Voilà. Donc moteur مادام fiable، امور واضحه. هو هي اي ولا حتى كان ياكل l'essence. هو مش اي فاهمك، اي ما هو هي ساعات راهو انت معناها c'est des choix. احنا حكيناها في الحكاية نتاع ال downsizing، نتاع les motorisations جدد، نتاع les normes euro كذا، في plusieurs essais حكينا على الموضوع اللي هو يلزمك تعمل innovation technologique. À un moment donné ما تنجمش تقعد في الفخار بكري soi-disant على خاطر هو لاباس عليه. On change pas une équipe qui gagne. راهو اللي il n'avance pas, il recule. Donc voilà, c'est une petite parenthèse. Donc شفتوا شوية معنا l'Haval H6 la restylée. ولا nouveauté. اللي هي شو اسمها؟ كيفاش قلنا احنا؟ جوليان. جوليان، حاجة هكا، سير حاجة هكا. Voilà, merci les Chinois pour les noms. Voilà. Voilà. إلى اللقاء donc في nouveauté جدد. Voilà. تابعونا بطبيعة الأمر، ما تنساوش le pouce bleu et l'abonnement. Voilà. Voilà. إلى اللقاء. Bye bye. إلى اللقاء. Bye.